خلوت بنفسي ذات يوم أتأمل الطبيعة، لأجد نفسي فوق بساط أخضر مليء بالأزهار الملونة المختلفة، وكأنه جنة خلقها الله في الأرض. نظرت إلى السماء الصافية، وانبهرت بالأشجار الرائعة، وطربت بألحان الطيور الهادئة. نعم، لقد شاهدت الجمال الرباني وكيف رسم الله المناظر الخلابة بكل دقة وعظمة. فهذا الورد يبعث برائحته ليعطر الوجود، وهذه العصافير تغرد لتكتمل الطبيعة ببهائها، ومن هناك أسمع خرير الأنهار الهادئ يجري. الطبيعة نعمة خلقها الله لنا، بل هي جنة يجب أن نحمد الله عليها وأن نستمتع بها. يقول الله تعالى: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملاً.